بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل، وحط عليه كمان طحينة. يا بي علينا. وهلقيت بنقولها بسم الله. أطيب وأسهل من هيك شاورمة لحم في البيت مستحيل تلاقوا وصفة. ما في حدا إلا بيعرف بهارات الشاورما، ولكن الشاورما هي تجربة، مش بالتوابل بس، مش بالبهارات. أنا بحب أكلها في المحل وعمرها ما زبطت معي في البيت إلا نادر جدا جدا لما بدي أغلب حالي وأحاول أزبطها 100% وتاخد معي نهار كامل. بس بالطريقة هذه صارت سهلة جدا جدا. بكل بساطه بطلع اللحمه المفرزنه تبعت العيد، ايش بلاقي عندي بستعمل. انا استعملتهم قبل يومين خلصتهم، بس رحت على المحل جبت شغلات جديده. وبما اني بدي اعملها من الصفر عشان اظبط لكم اياها، بقدر اختار القطع اللي بدي اياها. فجبت شويه ضاني وشويه عجل وجبت شويه ليه من البيضه الحلوه هذه اللي زي القشطه، وشويه كبده. كبده. فاكرين لما عملت برجر بالكبده؟ طعمه كان فخم جدا، بضيف دسامه هيك لذيذه على اللحمه. بنضفها من السيلفر سكين بسموها، اللي هو الدهن اللي زي اللي بيمسك اللحمه، اللي بتفصل العضلات عن بعضها، هاي ما بتدوب. فبشيل منها قدر الامكان مع العظم وكل اشي. بنضف اللحمه وبعدين بنزلها في المطحنه على الوسط مرتين، لو عندي عين ناعمه كتير بنزلها مره واحده بس. وهيك خلصنا. بكل بساطه بجيب التوابل اللي بدي اياها من عندكم، حطوا اللي بدكم اياه، ولكن اهم اشي بدي ملعقتين 3 كبار زبادي، وعصير ليمونتين كبار، وكميه منيحه من الملح والفلفل الاسود. وبعدين ايش بيجي عبالكم حطوا. انا حطيت كمون على كزبره على بابريكا، جوزة الطيب، هيل. ضروري الهيل مع اللحمه الحمراء. ايش ما بدكم توابل حطوا، كيف انتم شايفين الشاورما تبعتكم بدها توابل حطوها. وبعدين بخربط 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 بخربط، حتعطيني طراوه ما بعدها طراوه. وهيك بكون انا جاهز. هيك خلصنا. بعدين ايش بدنا نحطها بالفريزر. بجيب نايلون او البلاستيك هذا وباخد كميه بقسمها قد ما بدي حسب حجم الاصبع اللي بدي اعمله بالاخر. اسمه اصبع، ايش اسوي لكم، هو هيك عامل، او ايد. بشكلها بالشكل اللي بدي اياه، بلف عليه البلاستيك، بضغط عليها لفه لفتين هيك بتترتب، بتصير جاهزه 100%. بعمل كل الكميه وبحطها بالفريزر اقل اشي يوم كامل، وتاني يوم بتصير جاهزه. يعني كانه طريقه القاورمه، كانه عاملين قورمه بس بتوابل الشاورما. تاني يوم قمت هيك جاي عبالي فطور فيه بيض هيك مع سمن مع دسامه مع فاهمين علي انتو كيف. فجبت مقلايه او لقيت عندي الفخاره هاي، وجبت من الفريزر نص اصبع قطعته مكعبات زي هيك مع شويه سمنه بلدي. الفطور هذا دسم، دسم كتير كتير، يعني مش للقلوب الضعيفه، ولكن كان جاي عبالي. بنزل المكعبات على السمن البلدي، بقلبهم شويه لغايه ما ياخذوا لون شويه هيك. بعدين بنزل عليهم بيضتين 3 وشويه ملح على فلفل اسود، او اذا مكترين ملح في اللحمه بدون، لانه بياخذوا من بعض. وبس يا جماعه الخير. بكل بساطه بجيب خبزه، لقيت عندي خبزه شباتا، قصتها من النص بشويه زبده او زيت زيتون بالمقلايه وبغمس. اي هذا هو الشغل الصح. فيش بعد هيك فطور دسم دسم كتير. ذاك زكاوة مش طبيعية. رائعة جدا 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 يا الله. أطيب فطور في الحياة كلها. المهم هلقيت اجى موعد الغداء او جاي عندنا ضيوف او اصحابي جايين وكذا، بدنا نعمل شاورما، بدنا نرمي سندوتشات وفراشيح ونشبع الكل. بجيب اي نوع خبز عندي بلف فيه اللفات، واذا بحب اعمله عندي سهل جدا جدا. طحين وشوية سكر، شوية ملح، شوية خميرة، ملعقتين 3 زبادي، وشوية مية دافية، عجينة عادية. بخلطهم وبعجنها 5 دقائق 10 دقائق او على العجانة اللي عنده. انا عندي استعملتها. بعد ما عجنها بخليها تتخمر نص ساعة الى ساعة، بعدين بقسمها قراص زي هيك، بعدين برقها وفي المقلاية او في الفرن، وبتعطيني الشكل الحلو هذا. ما خلوش ينفش، ما خلوش ينفخ، بدي اياه مصمت زي هيك. بس بحطه في منشفة عشان تضل طرية. شايفين الطراوة كيف؟ هذا الشغل الصح لشاورمة اللحم بالذات. والطحينة سهلة جدا، عصير ليمون وطحينة وملعقتين زبادي مع شوية ملح، بحركها وبضيف عليها شوية مي إذا بدي لغاية ما أوصل القوام اللي بدي إياه. هيك خلصنا من الطحينة. وبعدين أذكى إشي في الشاورما اللحم هو كالآتي: بجيب بصلة بيضة بقطعها شرايح، بقدونس بقطعه شرايح، بخربطهم مع بعض، وبنزل عليهم بعصير نص ليمونة، وبنزل عليهم بشوية سماق، بقلبهم. هذا أحلى
أذكى أطيب إشي ممكن ينحط على الشاورما اللحم. وبعد هيك وقت ما بدي يعني الأغراض هاي بتضل عندي، يعني اللحمة بتضل في الفريزر 6 شهور، الخبز بضل في الثلاجة أسبوع 10 أيام على الأقل، وإذا بدي بحطه بالفريزر كمان وبطلع بحطه في الميكروويف. البصل والبقدونس 3 دقائق بخلصوا. الطحينة بتضل عندي شهر في الثلاجة. وقت ما بدي برمي سندوتشات. أعطيني ناس عندك 10 ضيوف ما عنديش مشكلة برمي. وعندما بدي أشتغل فيها بكل بساطة بجيب واحد من هذه الأصابع من الفريزر بحطه عرف 10 دقائق ربع ساعة قبل ما أحضر باقي الأشياء، بيكون إيش شوية بطل مفرزن على الآخر، بقدر أقصها بالسكينة. فبقصها بالشكل هذا شرايح وبنزلها على مقلاية حامية كتير بدون زيت ولا إشي، تاخد لون بقلبها تاخد لون تاني، ويا حبيبي على الريحة، وهيك صارت جاهزة. وهلقيت بكل بساطة بنطلع خبزة طرية طراوة من هذا الطراوة الزكاوة هذه، لأنه سندويشة اللحمة لازم خبزة طرية، لازم هيك بنعمل فيها. بنيجي هنا بصل بندورة لحمة، بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل مع بندورة مع لحمة، كمان بصل. شوف لي هالمنظر ما أحلى، هذا الشغل الصح. وبنيجي هذا وبنقول لها حط عليه كمان طحينة، يا بي علينا. الله معك الله. وهلقيت بنقول لها بسم الله. أنا ليش ما لفيتها منيح؟ ليش عملتها بهذا الشكل أنا؟ أنا مش مصدق اللي بصير هذا. هذا اللي بصير مش طبيعي، مش طبيعي اللي يصير هذا، مستحيل هذا يكون طبيعي، إشي خيالي هذا. الليمون اللي مع السماق والبصل هذا بيخلي الواحد يبكي من الفرحة. شروطت الدنيا. يا إلهي. أبي عقلي بقول لي اعمل كمان واحدة، صح ولا لا؟ ليش لا؟ ليش لا؟ خلص روحوا انتوا باي.